أعزائي المتابعين، أهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة من برنامجكم السومري. وياكم محمد. بحلقة اليوم راح نناقش موضوع شلون تشتري بيت بدون ما تحتاج تاخذ قرض من البنك. ابقوا يعني. تقدر تشتري بيت بدون ما تاخذ قرض من البنك؟ الجواب نعم. بعض الحالات البايع يبيع البيت مالته بس هو ما يحتاج ياخذ الفلوس مالت البيت كلها، وبهاي الحالة هو راح يصير البنك إلك، وبمكان ما أنت تدفع الأقساط الشهرية للبنك راح تدفع الأقساط الشهرية للبايع مالت البيت. طبعا راح تسأل ليش البايع هو يبيع البيت مالته بس ما ياخذ الفلوس؟ طبعا اكو هواية أمثلة وأسباب لهذا الوضع. مثلا إذا مالك البيت كان يستخدم البيت كاستثمار ومقعد بيه مؤجرين يدفعوا له إيجارات شهرية، بس هو كلش تعب ومال من الطلبات مالت المؤجرين، وضاج من عملية انه هم طلعوا ولازم يلقى مؤجرين جدد الى اخره من هاي الامور. هو يريد يبيع البيت مالته، بس بنفس الوقت اذا اخذ كاش فراح يحتاج يدفع ضريبة كلش عالية 15 الى 20% من سعر البيع. فبهاي الحالة هو يفضل انه يبيع البيت مالته بهاي الطريقة اللي نسميها seller finance. يعني بالعربي نقدر نترجمها ونقول انه بايع البيت هو راح يصير البنك للمشتري. وكمثال ثاني للناس اللي يستخدمون هاي العملية، مثل ما ذكرنا بحلقة الفوركلوجر، إذا شخص يتوقف عن دفع الأقساط الشهرية مالته مدة 3 أشهر 4، البنك راح يجي ياخذ البيت من عنده. فقبل ما ياخذ البيت صاحب البيت هو يقرر انه هو يطلع من البيت، والمشتري يقعد بالبيت يدفع الأقساط الشهرية للبنك بس تظل باسم المالك القديم. طبعا راح تفكر تقول ليش هو هيك يسوي؟ خلينا نجي نقارن الوضع. الحالة الأولى إنه البيت راح يضيع للبنك، يجي البنك ياخذه، الكريدت سكور مالته راح تنزل بأقل المستويات. بينما الحل الثاني إنه هو يبيع البيت إلك، يبقى القرض باسمه، راح أنت تدفع له مقدم داون بيمنت، ياخذ هاي الفلوس تساعده إنه هو يدفع الديون الأخرى اللي عليه، قد ينتقل إلى شقة جديدة أو يروح الولاية ثانية، يعني راح تصير فلوس جوا إيده. من تظل تدفع الأقساط الشهرية للبنك باسم المالك القديم راح تتحسن الكريدت سكور مالته. يعني بالوضع انه هو كانت الكريدت سكور مالته باقل المستويات، واذا تسجل بالريكورد مالته انه صار عليه فوركلوجر راح تظل هاي بالريكورد مدة 7 سنوات. ونفس حالة الشراء الاعتيادية راح تحتاج تدفع داون بيمنت. هذا الداون بيمنت يصير أعلى من الداون بيمنت اللي تدفعه إذا أنت تقدر تاخذ قرض من البنك، يعني حوالي تحتاج تدفع 10 إلى 15% من سعر الشراء. طبعا هذا الرقم يفرق ويعتمد على الولاية وعلى الشخص اللي تتعامل وياه. هسه نجي نسأل منو ممكن يستفاد من هاي العملية؟ بصورة عامة أي شخص عنده فلوس بس ما يقدر ياخذ قرض من البنك. مثلا شخص هو بزنس اونر أو صاحب أعمال حرة مثل ما نقول، الفلوس اللي تدخله تكون متغيرة على حسب الشهر. يعني هالشهر الشغل زين، خلينا نقول دخل له 10,000 دولار، الشهر الورا الشغل كان شوية أبطأ ودخل له 2003. مثل ما تذكرون بحلقة المورجج قلنا حتى يوافق البنك على القرض مالتك لازم تراويه consistent income أو income ثابت وبصورة مستمرة. بحالة الموظف ياخذ راتب من الشركة، بس بحالة البزنس اونر الانكم مالته ما راح يكون ثابت بالأشهر كلها، راح يكون متغير. مثل ما قلنا مثلا صاحب مطعم نفس الحالة، أو قد يكون أنه مثلا تراك درايفر. يعني بصورة عامة أي شخص عنده فلوس كاش بغض النظر عن مصدر هاي الفلوس بس ما يقدر ياخذ قرض من البنك لأن الكريدت سكور مالته قليلة، ما عنده انكم مستمر، يقدر يستفاد من هاي العملية ويشتري البيت، والصاحب البيت هو البنك مالته. طبعا صاحب البيت ما يحتاج ياخذ اي كواليفيكيشن، ما راح يباوع الكريدت سكور مالتك، ما راح يباوع الايش. وللتوضيح هاي العملية مالت التحويل هي تكون قليلة، يعني نسبتها حوالي 10% من البيوت اللي تنباع هي تنباع بهاي الطريقة اللي هي seller finance. فأنت كمشتري خياراتك راح تكون محدودة. يعني إذا أنت تقدر تاخذ قرض من البنك، أقدر أنا أساعدك إنه إحنا نشوف هذه المنطقة بها 5-10 بيوت معروضة للبيع، نقدر إحنا نفترض البيوت كلها وتقول لي يابا هذا البيت حلو مو حلو، حديقته كبيرة حديقته صغيرة، الغرف صغار إلى آخره، أنت حر. بس بهاي الحالة
اكو بيت واحد، وهذا البيت تقدر انت تشتري بطريقة السيلر فاينانس، فانت يا اما تشتري هسه او لا. وطبعا اكو عدة انواع من السيلر فاينانس. أقصد بالأنواع هي طريقة كتابة العقود بين البائع والمشتري. طبعا اللي يكتب العقود هو محامي ومتخصص بكتابة عقود العقارات. وعادة البيوت اللي تتحول بهاي الطريقة السيلر فاينانس تنباع بسرعة، فأنت إذا تريد تشتري بيت بهاي الطريقة لازم محضر الفلوس مالتك، وبأي وقت تجي هاي الفرصة ويجي هذا البيت أنت بسرعة تتصرف وتشتري هذا البيت، لأن خلال يوم يومين هذا البيت راح ينباع، وأكو هواية ناس تريد تشتري بيوت بهاي الطريقة. شكرا للمتابعة. إذا عجبتكم الحلقة رجاء شاركوها ويا أصدقائكم، وإذا عندكم أي سؤال بخصوص هذا الموضوع تقدرون تراسلونا على صفحتنا. بالحلقات الجاية راح نناقش أنواع السيلر فاينانس. انتظروني.